أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار. صباح الخير عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. عدنا ونعاودوا احمد ونعدنا بعد الغياب طويل. ان شاء الله مع الوقت مع الفيديو اللي راهم جايين نحكي لكم علاش بعدت عليكم هاد المدة كاع. l'essentiel عاود ولينا والحمد لله يا ربي. نتمنى تكونوا كاع بخير وعلى خير ان شاء الله، والفيديو تاعي يلقاكم وتكونوا في صحة جيدة. هنا بديت لكم الروتين تاعي مع صباح. شوفوا هنا ولادي كانوا كاع راحوا يقروا، كانت غير بنتي راح تدخل على 9. اللي راحوا الصباح ما يشربوش القهوة، يبغوا غير هكا حاجة خفيفة. هنا من بعد قلت لكم بنتي هذه تدخل على 9، هذه نشربوا انا وياها الصباح الحليب. كنت درت الحليب كما قلت لكم، اللي راحوا الصباح الشاشة الصباح des fois يبغوا يشربوا، des fois ما يبغوش يشربوا. هنا درت الحليب. شوفوا كان عندي الميرفي جابه الزوج مع الصباح، بصح انا ما نبغيش ناكل الكاطو مع الصباح، نبغي هكذا المطلوع بالدهان ولا كل واحد وراكم عارفين. هذه هي. هنا غادي ندير معاكم روتين يومي. بديت لكم كما قلت لكم مع الصباح، مع القهوة تاع الصباح حتى العشية. شوفوا هنا كما قلت لكم الشيرات، هنا بعد الغياب طويل وليت لكم بروتين غير خفيف، ماشي ما فيش بزاف الصوالح، mais قلت نبدا معاكم هكا اليوم خفيف، وان شاء الله مع الايام نبدو نديرو. كاين راني موجد لكم بزاف وصفات روتينات، زعما كي قال لك واحد غير ما تراطوش. هنا بعد اللي تقهويت قلت لكم وبنتي راح تقرا على 9، بديت بال machine هي الاولى. الغسيل الشيرات، انا القش عندي كي يكون عندي هكا القش نبداه الصباح direct، نشرب قهوتي وندير ال machine ونروح لفطوري. هنا شوفوا هنا نقضي كلشي des fois في الليل، الصباح يصبح لي الحالة مقيه. هنا شوفوا راح ندير شوربة خفيف اكسبريس. هنا شوفوا كان عندي carcasse تاع dinde، درت زوج حبات بصل وزوج حبات طماطيس. تبغي ديري اللحم تبغي ما ديريش كما تبغي. هنا درت مغرف الطماطيس تاع القوطي، درت العود تاع القرفه، السكنجبير، الحرور اللي هو فلفل اسود، درت فلفله حمراء، تبغي ديري الحارة ديري. هنا شوية تاع الكركم، ما تكثروش الكركم، الملح، ودرت شوية كروية، هذا ما كان، والزيت كما قلت لكم. هنا كان عندي انا ال dinde، تبغي ديري الدجاج تبغي ديري اللحم تبغي كاع ما ديريش. هنا درت un bouquet تاع القزبر، درت هكا قطبه تاع قزبر، ودرت الماء سخون. شوفوا الشيلات هنا ما قليت ما والو، كنت مسخنه الماء درته، شعلت عليها الغاز وخليتها هنا يا ربي نص ساعة. شوفوا تجي بنينه بزاف. هنا يا ربي نص ساعة. شوفي الا كان عندك الحمص ولا الجلبان تقدري ديريه يطيب معاها. هنا ما غاديش نطحنها. هنا شوفوا غادي نجبد هذاك الدند نحطه بجهة باش من بعد نفته كاع نوخره على جهة. هنا شوفوا تاني غادي نقلع نصفيها كاع الشيرات، دوك تشوفوا. هنا ما نطحنهاش، راح غير نصفيها كما قلت لكم. انا درت الكسكاس صفيتها كاع، وهنا عندي اني بديت نسخن شوية ما. شوفوا هنا غادي نبدا نمرسها غير هكا، ماشي حاجة كبيرة، غير هكذا من الفوق. قلت لكم هذه شوربة اكسبريس توجد بالخف. هنا شوية الماء كان سخون عندي، ماشي بزاف غير شوية، parce que كنت هذاك من بديت حطيتها فوق الكاس، نحطها فوقها ونبدا هكا تاني شغل نعصر في هذيك الخضرة هكذا. شوفوا هنايا ندوقي خاصك الملح ولا زيدي. هنا تاني زدت لها القزبر ودرتها فوق النار، شعلت عليها وغادي نخليها حتى تطبخ الشيرات. Voilà، شوفوا هنا كي طبخت قلعت هذاك القزبر، وشوفوا راهي تطبخ. قلعت هنا هذاك القزبر صفيته، وهذاك اللحم اللي كان عندي فتته كاع. هنا جبت واحد شوية تاع الشوربة شللتها ورميتها هكا، وكان عندي هكا القزبر تاني قطعته هكا رقيق ودرته معاها، ونغطيها ونخليها حتى تطبخ مليح وتكون واجدة معنا. هنا بجهة رحت جبت زوج حبات بصل تاني درتهم في ال hachoir الشيرات هكا، حتى طحنتهم مليح الشيرات، ماشي كاع حتى يسيل. دوك تشوفوا هكذا رقيق. هنا جبت مقلة درت فيها الزيت وشعلت عليها. هنا راح نقلي هذاك البصل مليح. لكم هنا بغيت نقلي هاد البصل هنايا، نقليه شوية دوك تشوفوا كيما هكا. هنا جبت عليه واحد شوية تاع la viande hachée، كفت هنا هذه تاع الدجاج البنات، هكا نقليها معاه. هنا راح ندير لهم دوك تشوفوا الشيرات عندي la pâte feuilletée. هنا شوفوا درت شوية فلفل حمراء، شوية حرور والملح، هذا ما كان. هنا شوفوا ودرت شوية سكنجبير تاني البنات. شوفوا الشيرات هنا قليتهم مليح، قلت لكم راح ندير لهم مملحات بالعجينه المورقه. شوفوا واحد العجينة خدمتها ما شاء الله، اللي بغاتها نحطها لها ولا تحوس عليها في القناة. هنا قليتها مليح. شوفوا الشيرات هنايا، هنا كي قلت لكم درت عليها شوية تاع المعدنوس، وغادي نحط عليها البيض. انا درت عليها 3 حبات بيض، اللي تبغي دير البيض واللي ما تبغيش تبر راسها. هنا كاين اللي عندها الفرماج تحط، اللي ما عندهاش ما ديرش. انا هنا ما درتش fromage parce que راح ندير فرماج مع العجين. دوك تشوفوا الشيرات هنا. شوفوا صاي طفيت عليها الغاز وخليتها. هنا نولي للعجينه. شوفوا هاد العجينة البنات خدمتها البارح، شنقول لكم ما شاء الله خفيفة بالخف توجد لكم. هنا شوفوا درت الفرينة فوق ال potager وغادي نحلها الشيرات هنايا. ما نحلهاش رقيقه بزاف وما نغلطهاش باش طيب لنا الشيرات. شوفوا هنايا درتها شوية ماشي بزاف، شوفوا ماهيش تبان هنا مع voilà. هنا نقص لكم الاضاءة باش تبان. شوفوا هنا الشيرات درت شوية تاع هكا كي البوده نتاع هذيك la viande hachée تكون باردة هذاك الحشو. وهنا درت شوفوا الفرماج، وشوفوا غادي ندير هنا دوره. شوفوا الشيرات درت دوره، من بعد راح نجيب حبه بيضة خلطها، حبه بيض complet خلطها. هنا درت دوره بلعت هذاك القنت، ومن بعد ندير هنا شوية نتاع البيض. شوفوا غير بال pinceau هكا، وندير هذاك ال boudin كيما كنعاود ندور هنا نص دوره الشيرات. هذاك البيض درته باش ما تنحليش، باش هاد ال boudin ما ينحلش في ال four. وهنا نبدا نبلح فيه بيديا كيما هكا، ومن بعد نحطه هكا، ومن بعد نحطه في ال plat هكذا. Voilà. شوفوا هنا جاوني 3 تاع هاد les boudins، ودرت زوج تاع هكا les soufflés. هنا شوفوا شيت انا كي بديت نحل فيها، نحل في هذيك العجينة، درت ال four يحمى. وبعد هنا نجيب هذاك البيض اللي خلطته صفار البيض، نخلطه وندير عليه شوية حليب ولا شوية خل وندهنهم وندخلهم يطيبوا في الفرن. يكون مثل كما قلت لكم عفوا، يكون سخون الشيرات، يكون حامي هكذا. ونقطعهم هنايا. شوفوا اللي تبغي تقطعهم دروك، واللي تبغي تخليهم حتى للتالي تخليهم. انا قطعتهم دروك، كاين اللي تبغي تخليهم حتى اللي يطيبوا. شوفوا هنا الشيرات بعد اللي طابوا، شنقول لكم واحد الريحة واحد البنه ما شاء الله. هنا كنت رافقتهم مع الشوربة. شوفوا كي يجيو الشيطان هنا راهم حامين سخونين ما شاء الله، راهم يشاهوا الشيرات، شاهدكم في الجنة. شوفوا الشيرات قلت لكم راهم حامين حامين بالسيف باش شرفتها باش نوريكم. هنا كنت غير انا والصغار، الكبار ما كانوش هنا في الدار، كنت غير انا والوليدات الصغار. تما فطرنا غير انا وبنتي وولدي الصغار، هذا ما كان. شنو نقول لكم شيرات، جربوهم، واللي عجبتها la pâte feuilletée تقول لي ان نحطها لها ولا تحوس عليها في القناة، تكتب غير العجينة المورقه مطبخ ام شفيق. شوفوا هنا الشوربة الشيرات جات ما شاء الله، جات بنينه وجات خفيفة وتوجديها ليه ليه. شوفوا هنا كي قسمتهم الشيرات، شنو نقول لكم، جاو طايبين ما شاء الله، جاو خفاف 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 بزاف. هنا كنا افطرنا انا وبنتي وولدي الحمد لله يا ربي. هنا بعد اللي فطروا وراحوا يقروا، انا كنت كملت نقيت الكوزينة وكاع، وجيت هنايا باش ندير لهم هاد الكيكه. شوفوا الشيرات، هاد الكيكه حنا نبوها في الدار، انا مسميتها كيكة السعادة. شوفوا هنا ديروا 4 حبات بيض، انا راني دايرة 5 parce que كاين حبه بيض كي حليتها لقيت فيها 2 صفار. voilà ديري 4 حبات بيض، واللي تبغي دير نصف المقادير دير. ودرت كاس سكر ناقص un doigt ناقص صباع. شوفي خلطيهم مليح مليح، هنا ما ديري لا ولا vanille لا والو، خلطيهم مليح بال batteur. شوفي الخليط كيفاش ولا. هنا نجيبو كاس تاني moins un doigt ناقص صباع تاع زيت هكا، ونجيبو هنا واحد ياغورت. انا هنا درت abricot، ال yaourt اللي بغيتيه ديريه، الذوق اللي بغيتي ديريه. انا درت ذوق المشماش. شوفوا واحد الريحة البنات ما عندي ما نقول لكم، mais كانت الطيب الله يبارك ريحتها ما شاء الله. انا جبت كاس تاع noix de coco شيرات، حمصته وخليته برد، وزدت معاه 2 كيسان نتاع الزروديه الجزر هكا رابيته في الرقيق، 2 كيسان شيرات. انا هاد الكيكه درتها لكم هاد شحال في القناة، قلت لكم كاس تاع noix de coco محمص وبارد، و2 كيسان تاع الجزر يكون مرابي في الرقيق. وهنا شتو ديك العلبة تاع الياغورت اللي عبرت لكم بها، غادي نزيدها حليب. voilà وهنا كنت كملت بال batteur، ça y est c'est bon، نحطها على جهة. وهنا شوفوا واش غادي ندير. هنا غادي نجيب كاس تاع مكسرات. انا للامانة الشيرات درته جوز كركاع، انت اللي عندك ديريه. المهم المكسرات اللي ديريهم يكونوا بالقشور تاعهم، هي زعما كاين الوصفة الاصلية يليق الجوز البنات. وهنا نزيد معاهم شوفوا هاد 2 كيسان فرينه و2 خميره الحلويات. ما ديريش خميره الحلويات، ما ديريش الفرينة كاع في رحبه، ديري النص بالنص. وهنا نديروا القرفه الشيرات، مغرف صغيرة قرفه. شا غادي نقول لكم، تتمشى مع le goût تاع الكركاع وتاع الجزر، ما عندي ما نقول لكم. وهنا نزيد نكمل الفرينة. شوفي ما تزيديش الفرينة 2 كيسان هكا، والخليط يجيك شوية ثقيل الشيرات، ما يجيش خفيف وما يجيش ثقيل بزاف. دوك تشوفوا هنا نروح نجيب ال plat كيما قلت لكم. انا كي بديت فيها هنا قلت رحت شعلت ال four. شوفوا هذا هو ال plat تاعي شحال يرفد 40 على 35. هنا الشيرات اللي تبغي تنقص من ال plat تنقص في المقادير. شوفوا تجي بنينه وتجي ما شاء الله. هنا نسقمها على مستوى واحد هكا وندخلها طيب الشيرات. انا هنا كي طابت وخرجتها الشيرات نسيت ما وريتها لكمش. شو ماشي نسيت زعما الصراحة، ماشي نسيت، حسبت التليفون راه يصور، هو ما كانش يصور. l'essentiel شيرات دوك تشوفوا هنا. انا بعدا كي خرجت درت لها شوية نيسلي الحليب. شوفي التزيين كيما بغيتي. انا درت لها شوية تاع النيسلي، وكانوا عندي مكسرات خلطتهم كاع وطحنتهم هكا concassé ودرتهم من الفوق. التزيين كيما تبغي كاع ما تزينيهاش، تجي بنينه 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 بزاف الشيرات. اللي بغات تجربها الشيرات، وماشي اللي بغات انا ننصحكم باش تجربوها. قلت لك انا مسميتها كيكة السعادة، هذه شابه بزاف الشيرات. انا حنا نديروها بزاف في الدار. هذه هي. شوفوا هنا الشيرات، بنتي الصغيرة هي اللي قالت لي ماما عطيني انا اللي نصور لك. دارتها شوفوا دارتها هنا في الضوء في الشمس، خرجتها من الكوزينة وقعدت تصور فيها. كان هذا هو الفيديو الشيرات. نتمنى. تدعموني بعد الغياب. وقلت لكم على الفيديوهات ان شاء الله جايين نحكي لكم كيفاش علاش غبت عليكم. هنا قلت لكم ديروا j'aime، ديروا j'aime الشيرات وال partage. هنا كنا درنا قهوة، شوفوا déjà راهم كلاو منها صغار كاع، هنا كاع في الدار كاع كلاو منها. هنا شوفوا قلت لكم كنت درت قهوة العصر تاني ما شاركتهاش معاكم الشيرات، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو بزاف. هنا كنا تقهوينا والحمد لله يا ربي. هنا شوفوا ولدي يبغي maïs، قال لي ماما ديري لنا maïs، راح شرا واحد شوية وجيت هنا درتها له. يبغوا ال maïs في الدار، بصح انا ما نبغيش بزاف، قلت لهم ندير لهم بصح غير شوية، ما نبغيش على خاطر دروسهم وكاع ما نبغيش بزاف. l'essentiel درت لهم هنا شوية. هنا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة الى فيديو جديد، الى اللقاء.